نديرو عليه الحربوس ويخلص بكره وبنتيوس وبنت خالتيوس وبنت كاع فاميليوس. لا لا مقرانيس، عم بالك ارواح ودير الحربوس. عاشور ما راهوش كيما بكريوس، السلاح اللي عنده يقدر يرحينا كي viande hachée. تسمى يا مولاي راك حاب نسمعو في الزيتوس. Justement لازم نصيبو حل واحد اخريس وما لازمش نريسكيو المملكوس. ما نريسكيوش بالمملكيس ولا راك خايف من الفوتيس اللي راهو جاي؟ واش هاد الهضروس؟ واش راك تمعنوس؟ مقرانوس احكم قدروس. مولاي.